السلام عليكم. في هذا الفيديو جديد. مرحبا بكم. اليوم غادي نصايب واحد الكيكه زوينة بزاف وبلا بيض وبلا حليب وكمية كبيرة. غادي نحتاجو كاس الا ربع ديال الماء دافي، كاس ونص ديال السكر، نص معلقه كبيرة ديال الخميره الفورية. غادي نخليوها ترتاح واحد شوية ونزيدو عليها كاس ديال الزيت. جميع الكيسان اللي كنخدم بهم هنا كاس د العنبه. غادي نزيدو عليها كاس ونص ديال القهوة، والنصف كاس اللي بقى غادي نخليوه حتى الاخر يكونوا دافيين. غادي ندير واحد القبصه ديال الملح وغادي نزيدو كاس ديال الدقيق. غادي نديرو معاها الخماره، يعني خميره الحلويات، 3 ديال الاكياس، اكياس ديال 7 غرام. غادي نزيدو الكاكاو على حسب الذوق ديالكم، تقدروا ديروا 2 معالق، تقدروا ديروا اكثر، انا راه زدت عليها اكثر. وغادي نزيدو ما تبقى من الدقيق، انا خدا ليا 3 ديال الكيسان ونص، ولكن على حسب الدقيق ديالكم خاصو يكون ثقيل بحال هكا. دابا غادي نزيدو عليه هذاك نص كاس ديال القهوة اللي بقى، ولكن يكون سخون بزاف. هاد الطريقة هي اللي تخلي لنا الكيك ديالنا يطلع ويجي مفشفش. غادي نخليوه حتى يكون بحال هكا، بحال هاد الشكل يكون سائل. وغادي نديروه في اللاطه اللي غادي نديرو فيها. هاد اللاطه راه كتهز فيها الطول ديالها 38 والعرض 28. غناخدو 2 كيسان ديال الماء، غادي نديرو ليهم 2 معالق ونص ديال الدقيق ندخلوه فيهم، ومعلقة ونص ديال الكاكاو. هذا اسهل صوص ممكن ديريه في حياتك اولا ديروه في حياتك. غادي نزيدو نص كاس ديال السكر وربع ملعقة ديال الزيت ونخلطوهم مزيان حتى ما يبقاوش الحبيبات. انا زدت هنا واحد النكهة ديال الفاني، الا ما بغيتيش ما تزيدهاش ماشي مشكل. نحاولوا نصفيوه باش الا بقى شي شوائب، ونديروه فوق المقلاة يغلى على حسب نتوما شنو بغيتو. الا بغيتو الصوص ديالكم خفيف خليه خفيف، انا بغيتو يكون بحال الكريمة شوية، حيت راه المذاق ديالو زوين بزاف بحال داير فيه نشا اولا crème pâtissière. غنحاولوا نثقبوا هذيك الكيكه باش يدخل لينا فيها شوية ديال الكريمة، وغادي نديروها فوق منها. وبالنسبة للتزيين تقدروا تزينوا باي حاجة بغيتوها. انا بغيت الكيكه ديالي تكون اقتصادية بزاف، فدرت لها هي الكاكاو الحلو من فوق منها رشيتو وصافي. هاي الكيكه ديالنا واجدة. كنتمنى تجربوها، والى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like وتشتركوا في القناة، راها زوينة بزاف كتحط كمية كبيرة بزاف. انا قلت لكم اللاطه فيها من 38 في الطول على 28 في العرض. بالصحة والراحة.